طريقة عمل الفتة المصرية باللحمة من أحلى ما يكون، الريحة هتجيب لآخر الشارع. أول حاجة هنعملها إن احنا هنسلق اللحمة، سمنة ومستكة، حبهان ورق لورا. اللحمة هتاخد لون بس عشان ما تغمقش الشوربة، بصل وجزر وقلب، مية سخنة أول 10 دقايق على نار عالية، وبعدين هشيل الفوم ده وهدي خالص وتاخد راحتها. هنعمل الرز برضو سمنة ومستكة، حبهان ورق لورا، هقلبه لحد ما يسخن ويتغلف. هسقيه بشوربة اللحمة، ظبطت الملح بتاعها. أول ما هيغلي ههدي النار واسيبه يستوي براحته. طاسة واحدة هعمل فيها كل حاجة، هحمر فيها العيش مع معلقة سمنة وزيت، ولما ياخد لون هحط سمنة واحمر اللحمة تاني تاخد لون حلو، وارش عليها ملح وفلفل. هجيب 5 فصوص من الثوم، مجرد ما ريحتهم تطلع ربع كوباية خل، كبشة من الشوربة، وكده بقت صلصة الثوم والخل البيضة. الباقي احط عليه معلقتين من معجون الطماطم، وهزودها برضو كبشة من الشوربة، ملح وفلفل ورشة سكر، وكده بقت عندي فتة مصرية باللحمة والخل والثوم رهيبة. بألف هنا وشفا ليكم، اشوفكم المرة الجاية.